السلام عليكم اخوان. طبعا هنا تواجهت ويا عمو اترو وراد يغدرني وسويت له ردة فعل مال الاساطير ومشاهدة ام الممتعة. ما عندكم شاحن هسه تطوناها. دخيل الله، يعني عربوك الدرجة اريد ذبانة تفوت. هلو، هاي شنو؟ منين فاتت الذبانة؟ عزيزي المشاهد، تريد تصير محترف؟ تابع نصيحة حربو، راح تصير محترف. هسه هذا سحبته، راح اطيب بيك يمنه يشيلني بسهولة. يا السلام عليكم. ولا كان حرب الملك العمر شلون تمشون؟ صدق كذب؟ اغنية الحرب يا اغنام، جقني جني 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 جقني جني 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 جقني جني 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 جني. شنو شركة بوبجي غير ورا الكفر؟ صدق كذب؟ كان تشلبت شبيك؟ لا، اليوم الا صف العماير، دم تشالي دم تشالي دم زربة تشالي. اشبيك معاك؟ حبيبي، مو شوف هاي اللقطة وتقول لها هكر. انا حتى الاجانب سووا علي ردة فعل، انا ملك ردات الفعل حبيبي. انت شوف شوف شاهد. شنو الفرح اللي بالموضوع؟